لاموني اللي غاروا مني وقالوا لي واش عجبك فيها. لاموني اللي غاروا مني وقالوا لي واش عجبك فيها. جاوبت اللي جهلوا فني خذوا عيني شوفوا بيها. عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله لباس. اليوم راح نطيب لكم أكلة بنينة على الآخر واللي هي طاجين جبن. مرحبا متابعيني، شلونكم؟ إن شاء الله بخير. ومثل ما سمعتوا بالكلام المقدمة، اليوم طبختنا من المطبخ التونسي، طبخة تونسية طيبة بشكل. هي مكونة من طريقتين، أما طريقة تكون حمراء أو الطريقة الصفراء. الطريقة الحمراء اعتيادي نضيف لها معجون، الطريقة الصفراء اللي هي بالكركم والكاري. أنا بصراحة أحب الطاجين الجبن يكون بالطريقة الصفراء مو بالطريقة الحمراء، لأن من مكوناتها البيض. أنا البيض ويا المعجون شوي مو كلش استسيغه، بس البيض ويا الكاري والكركم ممكن إنه استسيغه وكلش أحبه، مو بس ممكن يعني. الطريقة بالضبط، عندنا دجاج مثل ما تشوفون. هذا هنا دجاج وبصل محموسين ومطبوخين، مضاف لهم الكاري والكركم والفلفل الأسود وبهارات الدجاج. عندنا هنا بيض مثل ما تشوفون، هاي هنا البيض. وعندنا الجبن على قولة التوانسة اللي هو جبن بكل أشكاله، قد ما تريدون تخلون، شنو عندكم كميات جبن خلوه، وكل ما يكون تشكيله كل ما يكون أطيب طبعا. عندي هنا البطاطا المقلية مثل ما تشوفون، وعندي هنا البقسام أو فتات الخبز، وعندي هنا المعدنوس. أنا طبعا طبخته مسبقا وصورته لكم مثل ما تشوفون، بحيث أنا جبته هسه حاليا جاهز، أخذته على مود يعني نستغل شوية من الوقت حتى لا تصير المقدمة طويلة. نجي أول شي راح نبدي مباشرة بالمكونات. عندي هنا مثل ما تشوفون قلت لكم هذا صدر دجاج وبصل مطبوخين محموسين ومطبوخين، ومضاف لهم البهارات. وعندنا هنا راح نجي أول شي نضيف الجبن على قولة إخواننا التوانسة أو الجبن. كل ما تكون تشكيلة جبن متنوعة كل ما يكون أطيب. أنا هنا ضفت الجبن الموزاريلا، وضفت جبن الشدر، وضفت عندي جبن المثلثات. جبن المثلثات هي أساسية بهاي الطبخة طبعا. بعدين وراها راح أضيف البيض مثل ما تشوفون. بعدين راح أضيف مكعبات البطاطا المقلية، وعندي هنا راح أضيف البقسم، وعندي هنا راح أضيف المعدنوس أو البقدونس، الطريقة الحمراء اللي أنا مو كلش أحبها بصراحة. وعندي هنا أيضا أضيف شوية من الكاري وشوية من الكركم وشوية من الفلفل الأسود، إضافة تعزيز نكهات فقط يعني. الطريقة الحمراء اللي أنا مو كلش أحبها بصراحة، ينضاف بدل الدجاج لحم. طبعا اللحم هو كلش طيب ويا البيض، بس ينضاف له معجون لحم غنم أو لحم بقر، وينضاف له معجون، وينضاف له التوابل اللي تخص اللحم. مثلا خلينا نقول كاري، 7 بهارات، فلفل أسود، مثل هيك شي. هسه عندنا نخلط هنا الخليط مالتنا إلى أن يتجانس. إذا حسينا شوية الخليط محتاج يعني مو كلش طري، عادي تقدرون تضيفون بيضة أخرى. هذا عندي هنا الخليط مالتي، لا هو حلو متجانس. بعد همزين نسيت أخلي، بعد لازم نضيف بيكنج باودر، وأنا كالعادة ناسي أجيبه فأجيبه وأرجع. وهذا عندي البيكنج باودر مثل ما تشوفون. راح أضيف تقريبا خاشوقتين مال شاي، أو خاشوقة كوب صغيرة، يعني بمقدار الظرف اللي هو هذا يجي الظرف الواحد العادي اللي نستخدمه. هذا شنو حتى البيض اللي حيكون عندنا أو المكونات لا تكون هيك تنخبز، تعطي فد هشاشة للطبخة. هاي عندي هنا، هاي كلش كافي. شوية نضيف
شوية هيجي، شوية شي قليل. هسه نوخر هاي شوية الأشياء. فمثل ما قلت لكم هاي الطبخة اللذيذة جدا والتونسية البحتة من المطبخ التونسي، بها يعني طريقتين، الطريقة الحمراء اللي هي بلحم الغنم والمعجون، ونفس المكونات الباقية نفسها. نخلي البيض والجبن والمعدنوس، بس قلت لكم اني شوية جبن عفوا البيض والمعجون شوية مو كلش احب طعمه، يعني حتى هاي البيض والطماطة همين ما احبهم. ممكن اكو ناس يحبوها بس اني لا، مو من عشاقها. هسه صار طري، بس يمكن يحتاج نضيف له بيضة واحدة، يمكن يعني حسيته شوية بيه نشفان، ما اعرف، احس شوية ناشف شويونة. بيضة واحدة ونرجع لكم. وهاي عندي هنا هاي البيضة نضيفها مثل ما تشوفون. طبعا اكو بعد طبخة لخي، هذه ديك يعني اعشقها، هي اشبه بالبرغل، ومتوفرة طبعا بالماركتات، بس سبحان الله يعني ويا ما أنا ردت أطبخها اختفت من الحياة، بحيث على طول ألقاها أنا بالتفاح الأخضر، هي فشي مثل البرغل، بس ماكو، مختفية حاليا. قالوا لي إنه ممكن يرجعون يوفروها، فأتمنى إن شاء الله يا رب يرجعون يوفروها حتى أعلمكم عليها، لأنه لذيذة جدا. طبعا هاي ترهم للعشاء، ترهم للغداء، اللي مو كلش يحبون يعني تمن ومرقة وما أعرف شنو، راح يحبوها بشكل لذيذة جدا، يعني كلش أحبها، خصوصا هذا التناغم ما بين الجبن والبيض يعني والمعدنوس، فد نكهة كلش طيبة. طبعا تتخلى بالفرن. وهنا عندي اني التبسي مالتي حاطت له زبد وجاهز، هسه يبقى اضيفه مثل ما تشوفون. زين اني محضرة تبسيين بصراحة، لأن دارت اصلا اسوي تبسيين. ونخليها بالفرن ونرجع بعد ما ينضج الطبق مالتنا ونشوفكم اياه وتابعوا. عندي هنا كمية البصل تقريبا، خليت بصلايتين كبار، وهاي عندي هنا خليت الزيت. هسه اضيف البصل، اضيف البصل على الزيت مثل ما تشوفون، وانتظره اقلبه، خلي اضيف كل كمية البصل وانتظره اقلبه لما يحمر، بعدها اضيف عليه صدر الدجاج. عندي هنا بعد ما انحمس البصل عندي تماما واخذ اللون اللي اريده، حطيت مكعبات البطاطا. هنا أنا راح اضيف صدر الدجاج اللي مسويته انا مكعبات مثل ما تشوفون. هذا صدر الدجاج. هسه عندي اضيف له هنا التوابل اللي انا ذكرتها، اللي هو الكاري وبهارات الدجاج والكركم والفلفل الاسود، اضيفهم كلها مثل ما تشوفون. وبعدها اضيف الملح واخلي له كمية المي واتركه ينطبخ الى ان يستوي عندي، يعني كمية مي قليلة تعرفون، لانه صدر الدجاج ما يحتاج هواية. وارجع لكم. طبعا هنا أنا عندي تتقلى تماما البطاطا المكعبات، واشيلها، احاول اخليها على كلينكس حتى تمتص الزيت اللي بيها. عندي بعد ما حمصت الدجاج، مكعبات صدر الدجاج، راح اضيف له المي، طبعا مي حار افضل. عندي هاي الكمية كلش كافية حتى اخليه ينطبخ مثل ما تشوفون، كلش كافية هذه الكمية.
وهنا أنا عندي البطاطا قاعدة تتقلى. لما تنضج أو تلحق مثل ما نقول أخليها مثل ما قلت لكم على ماعون وبكلينكس حتى تنشف كل الزيت اللي بيها. وهنا أنا انتظر لما ينطبخ تماما بحيث ما يبقى بيه مي وأخليه ويا الطبخة وتابعوني. هنا مثل ما تشوفون تشكيلة أجبان، جبن موزاريلا وجبن عادي وجبن مثلثات مثل ما تشوفون. قطعته كليته بإيدي، قطعته بإيدي كليته وخليته ويا تشكيلة الأجبان، وتابعوا كل خطوات الطبخ. وهذا الطبخ بعد ما حطيته صفطته رصيته زين بالتباسي، وهسه اخليه بالفرن حتى يتحمر عندي. هاي هنا خليته بالفرن انتظره يتحمر، وتابعوا كل خطوات الطبخ. هنا بعد ما صار استوى عندنا انتظره بس يبرد حتى اقطع لكم اياه وتشوفوا. وهذا طبقنا بعد ما كمل ولحق عندنا او نضج. خلي اشوفكم اياه، طبعا حار كلش. نلبس هذه حتى نتأذى. هذا هو الطبق مثل ما تشوفون. هسه نجي نقطعه. طبعا أتمنى الكل يجربه، بنين على الآخر مثل ما قلت لكم. بنين يعني طيب. طبعا أكيد قبل كل شي مثل ما دائما أوصيكم إنه نزين الطبق. أحلى فقرة وأهم فقرة هي فقرة تزيين الطبق بأي شي عندكم مثل ما تشوفون. خلي حار والله، ما أقدر أشيل، ما أقدر ألزمه أصلا، بس حتى أشوفكم إياه عن قرب. إحنا المشكلة أني هاي عندنا بزونات هواية، فما شاء الله وكيحات كلش، فأني هاي كلها التحفيات كلها لازقتها يعني إنه حتى ما يحركوها، فهاي المشكلة. هاي هسه مثل ما تشوفون. هسه نجي للتقديم. ناخذ لنا قطعة حتى تشوفون. هذه هي تقريبا قطعة الطاجين الجبن مثل ما تشوفون. وأتمنى منكم إنه تجربوه، وأتمنى يعجبكم، وشكرا لكم وتابعوا كل شي جديد.